تات اكسيون. اسطنبولي، السلام عليكم. 120 mille، فطري حريره والبوراك ومول الفطور مع 9 عند اسطنبولي. ارواح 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 ارواح. شكون اللي قال لك اسطنبولي عنده بدعية تاع 450؟ كاين كاين، كاع الاسعار كاين كاين كاين. عندك، شوف شوف، عندك ب 120، 120 mille، 120 mille. بسم الله ما شاء الله. على بالي الناس راهي لاهية وكاع. المهم الحاضر يعلم الغايب، راه كاينه سلعه شابه، سلعه l'affaire، العيادي، كاع الاسعار. المهم كاينه تاع 120000، كاينه حتى ل 500، حتى ل 600، كاع les prix. 120 mille. ماشي نطول عليكم، صحة فطوركم، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. المهم مول الفطور ما نهضرش، اللي ما جاتش راطت. 120 mille، 120. راكي تشوفي ولا لا؟ فيها les couleurs، خدمة توصيل 58 ولاية كاينه. الارض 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 ارض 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 ارض. 120 mille. عندك شو الاناقه، شو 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 شوف اللمعان، شوف ما شاء الله. ايه طيب، كيما تاع راه 12 جوج عندك ما شاء الله. على بالنا الشعب راه لاهي. المهم هذا اللي غادي نفوته لكم كاع l'affaire. هذا اللي غادي نفوته لكم ماذا كاع l'affaire. هذا جملة راهم يبيعوه سومه غالية، سومه غالية بدعية معمره غير هنا شوية ب 180 جمله. هذه نجيبها لكم l'affaire سومه، مشاني نزكي في روحي والله نهضر معكم والله لا sérieux. عندك ورانا صايمين وكاع ورمضان. هذا غادي نبيعه لك، نبيعه لك، نبيعه لك من عند خوك يوسف اسطنبولي. المهم جماعة الخدمة توصيل كاينه 58 ولاية. في الواتساب في الجيزي 07 90 45 70 92. عندك هذاك ال numéro ديروا فيه الواتساب. الواتساب عندك هذا دار 180، 180. هذا قادر ن profiter فيه ونبيعه، ن profiter فيه ونبيعه 250 normal. ها l'affaire، ها l'affaire، ها l'affaire، ها l'affaire، ها l'affaire، ها l'affaire. راني عارف راني نقول لك اليوم الفطور غير واحد. المهم الحاضر يعلم الغايب. عندك ماذا؟ شوف شوف شوف. المهم نحلو مع 9 تاع الليل ان شاء الله. راني جايب لك بدعية تاع قيمة تسميها قفطان كيما تبغي ب 190، 190. يا درا يا درا ماذا معمر متمر الله finition. هذا نبيعها لك 250 normal. عندك ما شاء الله. شوف شوف عندك ماذا تحفة تحفة، خدمة ما شاء الله، les motifs ما شاء الله. عندك مدام ها les modèles عندك عرارة ما شاء الله، les motifs شابين كاع اللي غادي نفوتها لكم. les motifs شابين ب 180. يا رب خير من في عقيد ب 190. انت راكي في الدار وتشري بدعية بسومه l'affaire وين في عقيد. عندك هذه ب 180. الخدمة و la finition تاعها ما شاء الله ما شاء الله. عندك مدام، عندك شوف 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 ها les motifs، ها les modèles. ها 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 والأمنية. يا ضرب 180، 180، 190، 190. عندك هذه جملة وما تسواش ب 180، يبيعوها لك 200 mille normal. جملة يبيعوها لك ب 200 mille normal. عرفت شو les couleurs غير top، les couleurs غير شبوب ما شاء الله. عندك معمر مع وشاهد مشي brodé معمر حجر. شو مسكينه في la taille، شوف ما شاء الله. عندك زي طلع طريبيا مليحة اللهم بارك. كيمشي نفهم هذا كي صايمه. اي صح خوفنا. عندك 190، 190. مدام، واه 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 190. صاي. هذا في ال tissu هذاك الشباب، هذاك الحلو في la finition، معمر حجر متمر. هذا كي نقول لك l'affaire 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 madame. et voilà، هذه هي. الصحة فطوركم، ملتقى بعد الافطار ان شاء الله. المهم جماعه، مرحبا بكم، راه عندنا في متناول الجميع. même اليوم دخلنا سلعه وغدوه رانا مدخلين سلعه. المحل تاعنا راه باين، شفتو شؤون دينية في العقيل، centre commercial، قاعة متعددة الرياضة ليها من الكولاريا، وراك جاي تشوف ولا لا؟ المحل تاعنا راه باين. يوسف اسطنبولي يحييكم، شكرا على الحسن المتابعة والاصغاء، بارك الله فيكم. هذه دوره منا، شفتو دوره منا، كاينه rond-point Méridien وراك طالع، باين باين. راه عندنا كاع الاسعار، كاع les motifs، حاجة تاع قيمه، حاجة في الشباب، في الواعر، ما شاء الله، تحفة ما شاء الله. عندك ماضا، عندك ماضا. et voilà، هذه هي جماعه، شكرا، ربي يحفظكم ان شاء الله. كثروا maximum de partage. غادو عشية ثاني، عشية ان شاء الله مول الفطور، تما مول التراويح ان شاء الله نديروا live باذن الله، نحلوا مع 9 تاع الليل. شكرا، ربي يجازيكم ان شاء الله، صحة فطوركم، سلام.